Les amis، ما يمكنش، كتبكي المرا اللي كاين هنا، كتبكي. Merci beaucoup، merci beaucoup maman، merci beaucoup maman، merci beaucoup maman، merci beaucoup، merci. ما يمكنش الخوت، والله حتى كتبكي، حقاش دوزنا معاهم وقيته هنا، دوزنا معاهم وقيته زوينة بزاف. هذا صافي السيمو. ان شاء الله. هذا انتم الخوت، c'est bon، سان بيدرو، شكرا بزاف على الوقيته اللي دوزنا فيها. دوزنا وقيته يا سلام، الحمد لله، دوزنا ديك البركه. دابا تقريبا شي 20 يوم حنا هنا في هاد l'hôtel هذا. داز كلشي بخير، كلشي الامور مزيانه، الحمد لله. هانتوما صافي. Maman، merci beaucoup، merci docteur. Que Dieu Merci vous beaucoup. accompagne. Merci. Et puis, Inch'Allah, on va se retrouver au Maroc l'année إن شاء الله. prochaine. 2025. Merci. إن شاء الله. Il est où, God? Merci beaucoup. Il est où le souvenir? Il est où? Bon rétablissement, toi. Ouais. Bon rétablissement. Ouais, c'est bien. Ok, camarade. Merci À la beaucoup. prochaine. On nous revoit au Maroc. Merci Oui, beaucoup. Merci beaucoup, merci, merci, merci. Merci. Vraiment. Je suis... Maman, merci. Merci beaucoup. Merci, Que Dieu maman. vous accompagne. Arrivez tranquille chez vous là-bas. On se retrouve au Maroc l'année prochaine, إن شاء الله. 2025. إن شاء الله. On va faire la coupe. عرفتي شحال نتوحش هاد المدينة وهاد الاجواء؟ عرفتي الصباح الوقت كامل وحنا غاديين والايفواريين كيعنقوا فينا وكيقول لنا زعما راه ماشي مشكل، راه هانيه، حنا راه معاكم، حنا غنكملوا la coupe. كيقول لنا ان شاء الله 2025. كلشي كيعنقك وكي ما عرفتش كيشكر فيك وبحال كيحس بيك باش حاس. انا يا هادشي لا يبقى فيا الصراحه. هاد الدولة هادي تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج، عشت فيها بزاف ديال الحوايج اكثر ما انني جيت غير نتفرج في la CAN. تعلمت بزاف ديال القيم، بزاف ديال الدروس اللي كنت محتاجهم في حياتي خديتهم في هاد الدولة هادي. عرفتي شنو هو الموقف ديالي انا من المنتخب ديالنا ومن المدرب ديالنا؟ وهذا موقف صريح من عندي انا يا عادل. كيقول لك الا بغيتي تختبر الحب ديالك لشي شخص او الحب ديالك لشي حاجه، الوقت اللي تغلط معاك هذيك الحاجة ولا يغلط معاك داك الشخص، شو واش غتزيد تبغيه ولا غتبقى كتبغيه. انا هذا هو الاحساس ديالي. انا بالنسبة لي مازال كنبغي المنتخب ديالنا ومازال كنحماق عليه في كاع الحالات ديالو. انا ماشي شي واحد اللي كيبغي غير الرباحات، انا كنبغي المنتخب، كنبغي شنو كيدير. ما شغليش انا واش غيجيب لي نتيجة ولا لا، انا غنتبعو فين ما كان وغنبقى نتبعو فين ما كان، كيف ما كانت الظروف وكيف ما كانت الحاله. مع السلامه، بسلامه عليك. هاد ال terrain هذا هو اللي عشنا فيه اربعة ديال الماتشات. سنشتاق لك، بسلامه. كره عادي جدا. خصنا bien sûr اللومه ما كنردوها لا على وليد لا على الركراكي زعما لا على اللعابه، اللومه كنردوها علينا حنا كاملين، لان عاوتاني الدراري باش ما نكونوش كنافقوا راسنا، الوقت اللي كيربح المنتخب حنا معاه، الوقت اللي خسر لا غنبداو نسبو كذا. دوك الناس فرحونا في قطر وعطاو image زوينة بزاف على البلاد، وعطاو واحد l'image اللي je pense راه صعيب باش نعاودو نوصلوا لذاك ال level اللي وصلنا ليه تما في ال coupe du monde. وان شاء الله باذن الله كنتوقعوا ما احسن. انا زعما ماشي كنقولوا شي حاجة négative، mais هذه l'Afrique، و l'Afrique الاخوان فيها les conditions مختلفين، لا من ناحية كيفاش كتعيش، لا من ناحية الجو، لا من ناحية بزاف ديال الحوايج. Donc عادي جدا. اللي غنطلب منكم الدراري، please غتمشيو غتسيبورتيو وليد الركراكي، حكيمي، مرابط، صيفطوا لهم les commentaires في les comptes انستغرام ديالهم، شجعوهم، قول لهم it's okay، عادي، هذه كره، وان شاء الله مازال الخير جاي لقدام. وتبارك الله عليكم، تبارك الله عليك. صباح الخير، انا عشت الطريق. سبحان الله، اليوم كلشي في السخانة. Va me manquer tomato, va me manquer trop, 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 trop. Merci beaucoup. Merci, merci. طلعتي لي فراسي انت. اسير. يلا. وداعا سان بيدرو. وداعا للسمن. وداعا زيد العود البيض l'omelette. صافي، الله يجازيك. وداعا زيد محمد. داكشي جاي مع زيد العود سالاتينا نهار الاخر. اي لا اله الا الله، مع المنتخب، مع سالات. هادشي اللي عطا الله. اصلا من المغرب وتيساندو وتيتفقسوا من القهوة ومن التيور تا هما، نحسوا بكم. نشكروا الركراكي ونشكروا المنتخب، وراه عشنا هاد التجربة هادي، عشنا ما قسم الله فيها. ارفع راسك فانت مغربي. اي واحد هضر معاك قول وصلت نصف كاس العالم، سالين هادشي اللي كاين، حنا وصلنا نصف كاس العالم. رغم الخسارة يا جماعه، ولكن الجماهير المغربية ما مشيتش من الملعب غير لما تنظف المدرجات زي ما انتم شايفين كده. On vous remercie beaucoup, hein. Franchement, on vous remercie beaucoup, hein. Tout ce que vous avez fait pour le peuple marocain. Franchement, voilà. Merci. Vous continuez le parcours. On va vous encourager, on va vous soutenir jusqu'au bout. Voilà. Il n'y a pas le Maroc, il y a la Côte d'Ivoire. Même s'il n'y a pas le Maroc, il y a la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire. Voilà. C'est ça. C'est ça. Regardez tout le monde. Ils sont venus pour soutenir l'équipe marocaine. Regardez bien. Tous marocains. Regardez bien. Regardez bien. Voilà. On vous aime. On vous aime. Peuple ivoirien. Franchement, il n'y a rien à dire. Merci beaucoup, merci, merci. Voilà. Regardez mes frères. Voilà. Merci le Maroc. Bonne continuation pour l'équipe de la Côte d'Ivoire. Voilà, franchement, on va vous supporter jusqu'au bout. On est là, on est là. On part pas, on reste ici jusqu'à la finale. Voilà, on va jouer jusqu'au bout. Eh, on va porter même le maillot de la Côte d'Ivoire. Voilà. Franchement, Merci. voilà. C'est la Côte d'Ivoire qui gagne. Voilà. C'est l'Afrique qui gagne. Voilà, c'est ça.